واش ما بقاتش مع صاحبتها؟ لا ما بقاتش. ونزيدك اختها لك كنتي كتفرجي فيا، اختك راه تبلات بكل شيء، راه ما كاين غير الطاسه والقرطاسه باش تعرفي اختي. ندير فيك الاجر ونقول لك هاد الكلمات باش توصل. ايوا انا اختي كنبغي نقول واحد المرة سبتني في الخاص ملي انتقدتها. اختي راه هذيك ما كتستحملش تشوف شي commentaire. شوفوا انا كتقيلوا تضحكوا معايا، تقاو الحكومة تدخلوا عندي les commentaires تلقاو شي كيشكرني شي كيسب، كاع ما مسوقه انا، حيت الثقة في النفس. على ما كتهضر كنهضر اختي على تمنياتون، على ديك الصفريطه، ديك وجه اللبويه، ديك القصيوره قد هكا هكا قصيرة حالتها وهي ما كتقيل تعاير في البنات. ما بقاتش مع ديك الطيابه صاحبتها، نوضوها على هاد الطياب، طيحوا الرواح على ودو، حيت هذيك بغات تدور لها بالطياب والاخرى ما بغاتش. عرفتي راه ما عندهاش الثقة بتاتا. وقلت لكم دايرة اللي كتنقي لها les commentaires، دايرة انا نعطيكم الزبدة، كتبوا لي اي وحده بغيتوني نعطيكم الزبدة ديالها نعطيها لكم، ما عنديش مشكل. انا تنقول وما تنكذبش. واش داويه على رباب؟ لا ما داوياش على رباب، ما داوياش اختي على رباب. واش اللي دبزت في المطار؟ لا، انا تنهضر لكم على فورمه المخلوط اللي صوبت الفورمة في المغرب، اللي جاها الفوق اكبر من التحت، اللي هي غير قد هكا والصفريطه، وعندها واحد العوينات صغيورين دايرين هكا تكو هرب، ومسمومه مسمومة.